باغي تشري الحاسوب ومازال متردد، اما يعني الفلوس عندك قليله ولا ما عارفش شمن حاسوب نقصد وما نتشمتش ولا ما نتقولبش. اليوم جبت لكم هذا الحاسوب Dell Latitude 52 80. هذا هو الحاسوب اللي حقق واحد النسبة كبيرة ديال المبيعات في الاسواق العالميه، ماشي غير في المغرب. هذا الحاسوب يعني Dell Latitude 52 80 حاسوب professionnel. الميزة باش كيتميز ب l'autonomie ديال ال batterie ديالو والشكل ديالو اللي هو صغير، يعني عنده ال pouce 13.5، يعني في ال cartable ديال المدرسة تقدر ديرو خفيف بحالو بحال اجوندا. هاد الحاسوب هذا يعني انا اي واحد مازال ما شراش الحاسوب كنصحو يشري بحال هاد الحاسوب. شوفوا معايا الميزة ديالو، هذا i5 septième génération. الميزة ديالو l'écran كيولي مطلوق كامل، يعني غتحطو فوق البيرو مطلوق كامل ولا ديرو في ال cartable بحال هاد الشكل هذا، يعني وما تخافش الا كان ال PC واقف بهذا الشكل هذا، ما تخافش تضربو شي ضربه ماشي هي هذيك ويتهرس لك، يعني هو كيتجبد كامل. الميزة الثانية كما كتشوفوا معايا عنده ال clavier rétro-éclairé، يعني كنتي في الدار وخوتك ناعسين وباغي تخدم ال PC عنده ال clavier كيشعلو الضو، يعني ما تحتاجش تشعل الضو على خوتك وباش تشوف ال clavier، باش الا بغيتي تكتب شي حاجه، يعني clavier rétro-éclairé. كو شفتوا معايا كيفاش الشكل. والشكل الثاني ديالو بانه AZERTUBE ماشي QWERTYUBE، يعني ال A في بلاصتها وال Z في بلاصتها، ماشي بحال ال QWERTYUBE خصك ضروري تقلب له ال clavier. هاد الحاسوب بالنسبة لل configuration ديالو كما كتشوفوا معايا فيه i5 septième génération، يعني فيه 4 ديال CPS، يعني وكل CPS كيمشي ب 2 جيجا هرتز، وفيه 8 جيجا في ال RAM. ال graphique ديالو زوينه، يعني ما يقدرش يخدم لك داك الالعاب اللي بحال واش واحد كيقول لك بغيت نخدم GTA ولا نخدم هذا، كيخدم هي ديك الالعاب اللي هي بسيطة. بالنسبة لل configuration ديالو فيه 256 جيجا SSD، وفيه ال M2، يعني ال disque dur ديالو كيدي ال M2، يعني اخر génération في les disques durs اللي كتميز بالسرعة في الاداء ديالها. اي واحد مازال ما شراش هاد الحاسوب كنصحو يشري بحال هاد الحاسوب اللي هو بثمن مناسب في الاسواق، كيتوفر على الكاميرا كما شفتوا معايا الناس اللي كيبغيو الكاميرا في الحاسوب، فيه ال sortie ديال type C، فيه ال sortie ديال ال HDMI، وفيه ال sortie ديال ال display كما تشوفوا معايا، وعنده ال chargeur standard ديال Dell، عنده ال lecteur ديال carte SIM، وعنده ال ventilateur اللور، يعني ما عندوش في الجنب باش ما تخافش يتخنق لك ال PC. والميزة الكبيرة هو الصغر وخفيف، خفيف لا في الوزن ولا في الخدمة. عنده ال port ديال الميكرو، عنده ال port ديال ال VGA، وعنده ال port ديال RJ 45. اي واحد كنصحو بحال هاد الحاسوب.